हरम मौला अलैहिस्सलाम में अभी सुबह के वक्त जुज़ नंबर 13 इंशाल्लाह शुरू होने वाला है। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أشهد أن هذا كتابك المنزل من عندك على رسولك محمد بن عبد الله اللهم صل على محمد وآل محمد عليه وآله وكلامك الناطق على لسان نبيك جعلته هاديا منك إلى خلقك وحبلا متصلا فيما بينك وبين عبادك اللهم إني نشرت عهدك وكتابك اللهم فاجعل نظري فيه عبادة وقراءتي فيه فكرا وفكري فيه اعتبارا واجعلني ممن اتعظ ببيان مواعظك فيه واجتنب معاصيك ولا تطبع عند قراءتي على